فيلمي بيتكلم عن قصه منير مراد الفنان القدير الراحل ربنا يرحمه. انا عايزه اقول لكم ان منير مراد ده حد كبير جدا جدا، محدش كتير قوي يعرفه، فبالتالي سميت فيلمي محدش شايف عشان هو محدش شايفه ومحدش يعرفه، لان هو عمل اعمال كتيره جدا، وعمل مع شاديه، عمل مع عبد الحليم، لحن لمغنيين كبار شاديه عبد الحليم وعبد الوهاب، ومثل مع شادية انا وحبيبي، وعمل لها اغنية يا دبلة الخطوبة اللي انتوا كل يوم بتسمعوها بتغنوها في اي حاجة لما بتيجي تلبسوا الدبلة، وعمل لعبد الحليم اغنية لوحية قلبي وافراحه، اكبر اغنية بنشغلها كلنا لما بينجح، لما بيبقى في نجاح اي حاجة بتحصل في حياتنا.